بعد ذلك بدأت الأمور تتضيق علي نوعا ما بسبب فتاوى إجرامية وغير مسؤولة من بعض الجهات المدعية للدين وللأسف، وكذلك تحركات بعض المتنفذين في العراق في حينها. فاضطررت في عام 2006 لتكليف بعض الأنصار ومنهم الشيخ عيدان أبو حسين للبحث عن مكان آمن لأسكن فيه، فوجدوا أرضا زراعية في أطراف النجف واشتريتها في حينها وبنيت فيها بيتا لأسكن فيه وعائلتي، وفعلا انتقلت للسكن فيه في نهاية عام 2006 معتزلا عموم الأنصار وكذلك الناس، حيث لم يكن بإمكاني بعدها التواجد في مكتب أو براني باستمرار ليلتقي فيه الأنصار وعامة الناس، ولم أكن أتمكن من إقامة صلاة الجمعة في الحسينيات كالسابق. وهكذا بدأت في نهاية عام 2006 مرحلة جديدة في الدعوة، وهي عدم التقاء عموم المؤمنين وجها لوجه والكلام معهم مباشرة كالسابق، وإنما اقتصرت على نقل أخبار وتوجيهات عن طريق ثقات من المؤمنين حفظهم الله، والذين كانوا يعرفون مكان بيتي ويتصلون بي ويزوروني في حينها، ومنهم السيد علاء الميالي وحسين الجبوري وابو سجاد الذي ذكرته سابقا، وأخي محمد حفظه الله، والشيخ حيدر الزيادي، كذلك الشيخ محمد الحريشاوي وغيرهم من الثقات المؤمنين في حينها، إضافة إلى تواصلي مع مقر الحوزة المهدوية والمكتب الذي كان في النجف في ذلك الوقت وتوجيهي لهم باستمرار. استمر وجودي في هذا البيت حتى اضطررت لمغادرته في بداية عام 2007، حيث تم الهجوم على البيت من قبل قوات عسكرية كبيرة، وبعد ساعات فقط من مغادرتي للبيت، مغادرتي أنا وعائلتي، يعني أنا وزوجتي وأطفالي، وطبعا دون وجود مسوق قانوني أو منطقي لهذا الهجوم، وإنما فقط تصرف عصابات متنفذة في حينها لا أكثر. وللأسف قاموا باعتقال أحد جيراني وعذبوه بصورة بشعة، في حين أن جيراني حتى لا يعلمون من أكون، يعني كنت بينهم ولكن لا يعلمون من أكون. وهكذا استمر وضعي غير آمن ولا يناسب التواصل مع عامة المؤمنين والناس، وخصوصا بعد أحداث عام 2008 المشهورة، واستمر بالاقتصار على التواصل عن طريق بعض الثقات وعن طريق مواقع الدعوة في الإنترنت ومقر الحوزة والمكتب الذي كان يفتح كلما سنحت الفرصة لذلك. وهكذا استمر الحال على ما هو عليه منذ نهاية عام 2006 وحتى نهاية عام 2012، وبعد أن تمت 6 سنوات وكما أراد الله سبحانه وتعالى، فرج الله بفضله ومنه ووفر لي بفضل بعض المؤمنين وجهودهم المباركة إمكانية الانتقال إلى مكان آمن نوعا ما. وهكذا بدأت مرحلة جديدة من الدعوة، وتمكنت من فتح صفحة التواصل الاجتماعي في موقع الفيسبوك ليستطيع من جديد أن أتواجد بينكم في هذا الديوان الاجتماعي وأتحدث من خلال هذه الصفحة مع عامة المؤمنين والناس. وهكذا عدنا بينكم نسمعكم ونقرأ ما تكتبون ونتكلم معكم ونحدثكم من خلال صفحة التواصل الاجتماعي المباركة.